الحي غزال الحي ورد على المي تيملك، وجد السر عجل حلطير صباح الخير وقوي. حدي حدي غزال الحي ورد على المي تيملك، وجد السر عجل حلطير صباح الخير وقوي. حدي حدي غزال الحي ورد على المي تيملك. شو هيدا؟ شو معقولة رجع الفنان توني حنا؟ افتكرتك توني حنا. توني حنا. معقولة شو عامل؟ توني حنا فات على ال test. لك شعرك. ايش الفتريديس؟ لا مزبوط افتكرتك توني حنا. الاستاذ توني حنا فات على حصان. ايه انا بدي كثير تفوت على حصان، فت على حمار. طيب جورج هلا نعم. شو؟ هيك بتصير؟ منغني؟ غني. هلا قلي الفتريديس بتبدل الاصلي بالتقليد؟ هلا بتيابك هيك بدك تغني؟ اجل. ايه؟ الحزوره يعني. حزوره. الحزوره هيك؟ نعم نعم حزوره. طيب وين الدفتر؟ وين الكتاب؟ وين الخبار؟ وين الكلمات؟ خلص انا صرت عم غني بلا كتاب وبلا لحن وبلا شيء كله. شو عم تحكي؟ ويا يا يابا يابا لا لا ويابا يا يابا يابا لا لا يابا يا يابا ويابا يابا لا يابا يابا لا يابا من شردني غزالة سألت عالزين أخذوها لوين قالوا هي هي شرد لا ويابا يابا لا يابا يابا لا يابا من شرد. فزعتني. برافو جورج خوري، شكرا لك. شكرا لك. تفضل الى مطرحك.